كنت نتمنى تكون une autre approche مع جمال بالماضي، تكون une autre approche تاع تفاهم تاع voilà. اللي صرا صرا، دركا كاين مدرب جديد، دركا vive l'Algérie d'un autre côté. وهذا نحبوا بلادنا ونسيبورتي، ولازم نوقفوا مع بلادنا، لازم نوقفوا باش الجزائر تكون في المستوى، surtout les échéances اللي جايين مهمين بزاف بزاف، l'équilibre تاع البلاد ماشي غير ال football.